بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة صوت الناقد. عنوان حلقتي لهذا اليوم: آنية قلد السستاني، الصدر أعلم، الشيرازي أفضل، اليعقوبي متمرجع، الخوئي أبو الكل، شو سوي يا معصوم؟ أخوتي الكرام، أحبتي، هذا الموضوع أود الإشارة في دقيقة سريعة. أحذر للمرة الأخيرة من شتم فقهاء الأصول. سأقوم هي الوسيلة التواصل الوحيدة بيني وبين الأخوة جميعا هي التعليقات أو الإيميل للقناة. إذا أحد الأخوة بعث لي رسالة على عجالة، ما أريد أنا، هاي هم زايدة، بعث لي رسالة قال شيخنا أحدهم شتم الشيخ الطوسي، ربع ساعة أدور في التعليقات، ربع ساعة من وقتي أنا أبحث في التعليقات على شنو أنا أقول. ومن ضمنها وجدت تعليقات أحد الأخوة معلق أنه هذا درس عند من وظفوه، هذا يشرب الخمرة وما أدري من هالكلام. خلي يكتب تعليق، احنا نتبجح بإنصافنا وعدالتنا إن شاء الله، خلي. وإذا أبي تبين هذا بين سطر وسطر مكرر نفس التعليق. بعث لي أحد الأخوة أيضا رسالة قال شيخنا بنص العبارة، قال هناك شخص نكر يتشبث بحبال المعرفة. الموضوع مو هذا الموضوع، هذا يريد ينعرف براسك. فقمت بحذف التعليقات المكررة، وللإنصاف تركت تعليقا يعني له من كل نوع، تركت له واحد، خلي يكتب حقه، وحضرته. هذا الثاني شخص أحضره من يوم فتح القناة، واحد كان ناصب. وهذا أخوتي الكرام، صراعنا علمي. احترموا الناس، احترموا فقهاء الأصول، ولا أقبل هذا يقول يشتم وأحدكم يكفر الآخر. هذه كارثة كبيرة، انتبهوا. بعدين أحذف التعليقات. المهم، هذا من وقتنا هيك حرامات. آنية قلد السستاني، الصدر أعلم، الشيرازي أفضل، اليعقوبي متمرجع، الخوئي أبو الكل، شو سوي يا معصوم؟ أبتدئ محاضرتي هذه أخوتي بكل الاحترام والتقدير لمن ذكرتهم من فقهاء الأصول. أريد منك أمرا، أن تثبت سقفا بأن هذا المتحدث اللي هو خادمكم مغرض مدفوع الثمن. خلي الأصل عندك هذا، تضعه في ميزان العقل بأنني أتحدث الآن مغرض ومدفوع الثمن. هذا الأصل، خليه عندك، احتفظ به. ولكن ضعه في ميزان العقل الآن. الميزان يعني عنده تو سكيلز: واحد، أن الأصل بأنني مدفوع الثمن، والأصل الثاني بعد ما أخلص المحاضرة خليه في ميزان عقلك. شوف أنا شو أقول. كل مجتهد أصولي له مقلدين وأتباع، وكل الاحترام لهم جميعا. وكل مجتهد إذا اختلف مع المجتهد الآخر أتباعه يختلفون مع الآخر. أصلا من المعيب أن أوضح الواضحات. يعني مثلا خلاف كبير بين مكتب سماحة السيد الشيرازي والسيد الخامنئي والسيد الصدر والسستاني واليعقوبي وبقية الأطراف والصرخي وبقية الأطراف. وللأسف عندما كنا نحضر البحث الخارج في مكتب السيد الخامنئي، أنا حضرت قرابة 4 إلى 5 سنوات، وكان أستاذنا الشيخ فاضل سلطان الفاضلي من أكبر الأساتذة، الله يرحمه إذا متوفي. أقحمت بصدفة نتيجة كتاب كتبته في هذا الصراع، يعني أنا شاهد عيان، واعتذرت بعد ذلك، وأصبحت ضجة في السيدة زينب من هذا، واعتذرت وكنت مخطئا على كل. فالصراع واضح، الصراع واضح. طيب، أول خطوة الآن مجموعة من المقلدين لمجتهد معين يقولون بأن اليعقوبي متمرجع، واليعقوبي له أتباع ما يقبلون، يرفضون ذلك، وأتباع السيد الحيدري
يدافعون عن الحيدري ويعتبرونه مجددا، والباقون يعتبرون الحيدري ضال مضل، وفضل الله كذلك، وهكذا هلم جرة. وأتباع السيد الصدر لا يتفقون مع أتباع السيد السيستاني، بل الكثير منهم لا يرى السيد السيستاني مجتهد، وهكذا. هاي معروفة، ما أريد أكثر المصادق. طيب، الآن احنا الحكم واحد، حكم الله الشرعي واحد، وهذه النظرية موجودة حتى عند الناصبة، وهذا أشرحها بعدين، لأن الناصبة مشكلتهم عويصة، لأن عندهم فساد في العقيدة مو فساد في العمل. هذا بحث آخر. طيب، مع كل الاحترام لهؤلاء الفقهاء، الحكم مثلا، الحكم واحد. أقول مثلا أنا أريد حكم المرتمس في رمضان، بها شيء. سيدي يا ابن رسول الله، أنت قلت لي ارجعوا إلى رواة الحديث، ورواة الحديث وفق تفسيرك أنا متنزل الآن، وفق ما تقول أنت، مناقشتي نظرية علمية خالية من كل طعن أو تشويه، ولنا ولكم التوفيق. قلت لي ارجع إلى رواة الحديث. طيب، أنا رجعت إلى رواة الحديث، حكم المرتمس في شهر رمضان، في نهار رمضان هو صايم، بها شيء. عند السيد الخوئي يقول لا فرق في بطلان الصوم بالارتماس بين أن يكون عالما بكونه مفطرا أو جاهلا، ولا يبطل الصوم بالارتماس سهوا أو قهرا أو السقوط في الماء من غير اختيار. ما أشرح هذا عند السيد الخوئي. السيد السيستاني لا يضر بصحة الصوم، بل هو مكروه كراهة شديدة. إذن الخوئي عنده باطل والسيستاني عنده مكروه. محمد سعيد الحكيم يقول الأحوط استحبابا عدم الارتماس. سيد فضل الله طبعا هي من ضمنها، لا يجوز رمس الرأس على الأحوط وجوبا. هاي الأحوط وجوبا واحدة من أكبر إكلاوات علم الأصول. أحوط وجوبا، أحوط استحبابا، الأحوط الأولى، واحدة من أعظم كلاوات المصطلحات الموجودة في التاريخ كله. كلاوات مختلقة ورتبوا عليها أثر شرعي. من تحكي ايش تطلع؟ ايش تطلع؟ ومن عجزهم شو يسوون؟ ما يردك، يشتمك، يعتبرك عدو. هذا هي الحوزة أنشئت بهذه الطريقة، بطريقة التسقيط، ومعروفة هذه معروفة. وعلماء الأصول هم دفعوا الثمن أكثر من غيرهم بهذا الموضوع. أحوط الأولى، أحوط استحبابا وجوبا، من أكبر الكلاوات. طيب، مو مشكلة. السيد الخامنئي يقول إذا رمس الصائم تمام رأسه في الماء عمدا بطل صومه على الأحوط وجوبا وعليه قضاءه. كمال الحيدري الأجدر بالصائم احتياطا ووجوبا أن لا يصنع ذلك. هاي ما أعرفها شنو هاي احتياطا ووجوبا. المهم، السيد صادق الشيرازي إذا رمس الصائم رأسه بالماء عمدا بطل صومه على الأحوط وجوبا. أنا أسأل سؤالا، أنا طبعا هذه المصادر. يا ابن رسول الله، الحكم الديني مو طنب ولا دعبل ولا كرة قدم، واحد، والله مشرع واحد، من نبي واحد، من معصوم واحد، وهذا هو سبب النص. يا ابن رسول الله، عذرا لسوء أدبي. زين، أنت قلت ارجعوا لرواة الحديث، أنا رجعت لرواة الحديث، شو 10 مسائل، 10 أجوبة، وكل واحدة مختلفة من اللغة، وين أولي يا ابن رسول الله؟ وإذا ما أعمل بالفقه أدخل جهنم. شنو هالظلم هذا يا ابن رسول الله؟ ما تجاوبني، روحي لتراب مقدمك الفداء. أنت الآن عندك الأصل، أنا مدفوع الثمن، هذا الأصل عندك، ومغرض هذا الأصل عندك. وأنا لو أريد من أكفأ طلاب البحث الخارج كنت في سوريا، ما كذباني، وحافظهن كلهن براسي، أقدر أصير أصولي وأتبع لي واحد وأعيش ملك. والعباس أبو فاضل ما أقوله عقيدة وقناعة وإيمان بما أقول، ما عندي أي غرض آخر.
الآن الأصل عندك هذا، ولكن أنت افتهم شو أقول. يا ابن رسول الله 10 آراء وكل واحد مختلف عن الله. شفتوا لكم واحد متفق مع الآخر بالجواب؟ ياهو الصح، ياهو الصح. قولوا لي شو حالنا؟ حال أبو الزمن العباسيين دزوا على الموطئ أبو مالك، قال له تعال ما أريدك لا على تشديد أنس عمر بن عبد الله ولا عبد الله بن عباس. فد كلام يعني هنا هذا وين يقول على كل هو فد موضوع هذا بعدين أشرحه. قال له ترى تبلي طلع لي الموطأ طلع بأمر الحاكم على أساس الاعتدال في الدين. ماكو هيج كلام طبعا، الاعتدال في الدين هم كذبة، واشتغل الاجتهاد والكذا. والنواصب ضحكوا عليكم أكبر ضحكة بالتاريخ وأكبر مكفخة أصول الشيعة عند النواصب ضحكوا عليكم، قالوا إحنا أبناء المذهب الواحد وعندنا مذاهب 4، أبو حنيفة والشافعي والمالكي وأحمد بن حنبل. ولكن لما تدخل الفقههم قال سفيان الثوري، قال الإسكافي أبو القنادر أجلكم الله الحكم كذا، وقال صباغ الأحذية كذا، وقال الثوري والسفياني وابن القندرة وابن الكلب قال كذا. يعدد لك 1000 رأي ولك بالتكتف ما متفقين. ناس تقول هيج، ناس تقول جو الصرة، ناس تقول على المثانة، ناس تقول على العانة، ناس تقول مدري وين. بالتكتف ما متفقين لأنهم خرجوا عن النص. تجي أنت الشيعي ما تتفق لا بدين لا بديانة لا بحكم شرعي، تصير حالك حال الناصبي، واللي يخالفك اطلع عميل. ولك شنو أنتم ما تستحون؟ حالكم حال الناصبة. شنو الفرق؟ النواصب ما متفقين. ليش هو صاير؟ النواصب ما متفقين. تكذبني؟ خلص الناس من الفتنة التي أقوم بها، لأن هذه الفتنة تنتشر كالنار في الهشيم. طلع لي 2 ناصبة و2 أصوليين، هذا شرطي وأنا وحدي. والله إذا ب24 ساعة ما أرد الجواب أكبر جبان أني. جيب لي 2 معترف بهم، مو تجيب لي قندرشية أجلكم الله، لا. وخلي نحكي، شوفوا أنا أحكي حقيقة لو لا كلاوتشية. ضحكتوا على الشيعة 1400 سنة، ضحكتوا على الشيعة. كلمة أريد لي جسة 10 آراء و10 أقوال أو 8 نقول، ولا وحدة متفقة مع الآخر. يا ابن رسول الله ياهو الصح. هذا يجبرك أن رواة الحديث ما يمكن أن يكون هو المجتهد. معناه المجتهد ما يصير الله. ولا هي شنو حالة النص؟ ليش الله انطانا نص؟ الدين واحد، الحكم الشرعي واحد. ما يصير 2، ما يصير 3، ما يصير 4. خادمكم درستوا الشرائع عند أفضل أستاذ، والله العلي العظيم أفضل أستاذ عرفته الحوزة اللي هو شيخ سمير البغدادي. درست عند الشرائع على الجواهر من الجلد إلى الجلد، وأدرس الشرائع بعدد الأصابع، ما كذب بها شيء. لو تفتح الشرائع واللمعة وأي كتاب من الكتب الفقهية، تجد يدخل في كتاب الطهارة مباشرة، كتاب الاجتهاد والتقليد اللي أنا درسته، من المباحث الأصولية التي لا دخل لها في الفقه. لذلك لم يدرجوها الفقهاء في كتبهم الفقهية، بل هي من المباحث الأصولية فقط. في الرسائل العملية أول ما تفتح تلقي الاجتهاد والتقليد، وهو مبحث أصولي مختلق. يعني هنا عندما يقول الآن، عندما يقول مثلا يعني مثلا من هذا يقول مثلا المسألة الأقوى جواز البقاء على تقليد الميت، ولا يجوز تقليد الميت ابتداء، إذا عدل عن الميت إلى الحي لا يجوز. هاي التفريعات الفقهية في الاجتهاد تقليد ما موجودة، ما بيها دليل، ولك 0.01 دليل ما بيها. يعني 0.01% بالعشر ما بها دليل. مختلقة، هو الأصول كله مختلق.
تعارض الأدلة مختلق. هاي كلها هاي مختلقة. هو الأصول كله موضوع. الأصول ذبوها براش هشام بن الحكم، هو كاتب الأصول. هو شي يسوي بعلم الأصول والنص أمام عينه؟ والله سبحان الله، هو شي يسوي في علم الأصول والنص أمام عينه؟ هو ليش احنا اختلقنا الفقه والأصول هاي الكلاوات اختلقت؟ ليش؟ اختلقت لأننا فقدنا النص، وهذا باعتراف جميع الأصوليين. شوفوا محمد باقر الصدر وغيره، وأنا ذاكره في موضوع رحم الله الإمام الشافعي لولاك لضاع الشيعة، يعني من هالقبيل هذا العنوان. شوفوا، هو علم الأصول مختلق وجبناه احنا من الناصب، انتقل إلينا وعملنا به، وكل القضية مختلقة. طيب يا ابن رسول الله، أنا تايه، وين أروح؟ أريد لي جواب صحيح. 10 أجوبة و10 مختلفة بعد، والمقلدين بعضهم يحارب بعضا، كلهم شيعة ما يقاربون بعضهم بعضا. فاليوم كنت قاعد في مجلس، وكان قاعد مع سيد حصحص، والعباس ما كذب، بيني وبينكم أبو الفضل العباس ما كذب. كان هناك صراع شديد بين جهتين حزبيتين. قال له مولانا شنو حكم ذولا الجهة الفلانية؟ قال له هؤلاء بغاة. سامع الإمام علي يقول إخوتنا بغوا علينا؟ قال له نعم سيدنا. قال له بغاة. أقوم أبصق بوجهه، مشكلة. شو تسوي إذا هيك حص يمشي العالم؟ شو تسوي؟ بغاة، ولكن الباغي هو الخارج على المعصوم، بغاة سواهم. هذا حال الشيعة لو لا؟ هذا مو واحد أثول دزوا لي إيميل كتبوا لي داز لي هذا درس عند من وظفوه والمؤسسات الكبيرة خلفه، ومن شراب الخمرة والكذا. أشرب خمرة؟ أحط الخمرة هنا، يلا جاوبني هسه، شو لك علاقة بالخمرة والعياذ بالله؟ جاوبني. هاي كلاوات، هاي اللي يخاف واحد يقول لك أنت كذا، أقول له أوكي هذا بحث آخر، هذا شخصي، أنت ما لك علاقة بشخصي. أنا أريد أشرب خمرة، أريد أصلي، أريد أزني، أريد أروح المكة، أنت شو لك شغل؟ أنت جاوبني على إشكالي. جبان. هذه مأساة الأمة الشيعية اللي تعيشها الآن. 10 أقوال ويا الصح. على السريع سأل أحدهم قال له ما الدليل؟ قال اسألوا أهل الذكر. من هم؟ قال هم المجتهدون، هم أهل الذكر. طيب، والكافي في الجزء الأول 210 يقول سألت الرضا فقلت له جعلت فداك فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فقال نحن أهل الذكر ونحن المسؤولون. قلت فأنتم المسؤولون ونحن السائلون. قال نعم. قلت حقا علينا أن نسألكم؟ قال نعم. قلت حقا علينا أن تجيبونا؟ قال لا، ذاك إلينا، إن شئنا فعلنا وإن شئنا لم نفعل. أما تسمع قول الله تبارك وتعالى هذا عطاؤنا ثمن أو امسك بغير حساب؟ أسأل أهل الذكر من هم؟ المعصومون، وأحاديث المعصومين أمام عينك. ما يحتاج تختلق هاي المنظومة، لأنها ليست صحيحة، أدت إلى تفرقة الشيعة. ولا الشيعة لو يجتمعون على صحة أحاديث الكافي وصحة أحاديث المعصومين اللي عندنا الكتب ال8، وكلهم يجتمعون، ما عندي مانع أنا الفقيه يحترم، ما عندي مانع أن يبجل، ما عندي مانع أن لا تصادر جهوده، أهلا وسهلا. ولكن عندي مانع عندما تتفرق الشيعة، عندما يكونون كتلة واحدة يصيرون كالجبل، كالأحجار بعد ما تخترق. أنا وين أنطي وجهي؟ الناصب يشتمني والأصولي يشتمني، الناصب يضللني والأصولي يعملني، وين أنطي وجهي؟ كلها محارب هاني، وما عندي غير بس الله، كلها علي واني بس الله عندي. الداحشي حتى الناصب يعرف أقول الحقيقة، النواصب يعرفون كلامي صحيح ومنطقي، يعرفون، ولكن من علامات آخر الزمن فقدان العقل قبل ظهور الإمام. أنا أذكر في أحاديث
يفقد العقل. شوفوا تعليقات الناس. واحد كاتب لي جريدة يقول شنو علاقتك انت بقناة دجلة؟ هذا عقل هذا. فأنت قل لي أيهم صحيح حتى أنا أعمل به يا ابن رسول الله. إذا قلت كل صحيح معناها رضي الله عن جميع الصحابة كلهم القاتل والمقتول في الجنة وكلهم عدول. ليش أنت تشتكل على الناصبي بهذا عمل عين اللي ما عندك مقاييس؟ ليش أنت مقاييس عندك أيضا تعمل عين في المقاييس وما تلوم نفسك؟ 10 أقوال 10 صحيحة، والنواصب يقولون كل الصحابة عدول. شنو الفرق؟ إن قلت هذا بعد هذا الموجود هذا اجتهادي، معناه أن الله أجاز لنا الخطأ وحاشا لله، أن المعصوم أجاز لنا الخطأ وحاشا لله. ولكن لو تجي تقول ارجعوا إلى رواة الحديث، معناها ارجعوا إلى أحاديثنا. رواة الحديث شنو؟ يعني ارجعوا إلى من رووا حديثنا. من هو راوي الحديث؟ هؤلاء الموجودة في الكتب أخوتي. الباقي كله اجتهاد. هذا الاجتهاد وتحميل النص ما لا يحتمل أو تنقيص النص هو هذا العداء الحقيقي الذي وقعنا فيه. ارجعوا إلى رواة الحديث يعني ارجعوا إلى أحاديثنا، وإنما قال رواة الحديث يعني اللي رووا أحاديثنا ارجعوا إلهم. ورواة الأحاديث أحاديثهم كلها موجودة في كتبنا. شنو المشكلة بعد؟ أنت تختلق لي هاي القضية و10. فالسبب تفرقة الشيعة هي هذه أخوتي الكرام. أنا كل الاحترام والتقدير. أنا كم مرة قريت يقول لك اليعقوبي متمرجع. زين اليعقوبي عنده أنصار وعنده مقلدين، وكمال الحيدري والشيرازي والخامنئي والصراع والسستاني والصدر طبعا هذا والصرخي وكله. طبعا هذه كلها أنت تعرف أنا أقول الحقيقة هذه كلها، ولكن أنتم ما بيكم واحد يتحدث عن الحقيقة. هذا كله يؤدي إلى تفرقة الشيعة أخوتي الكرام، وأنتم تعرفون. فالقول أننا نرجع إلى رواة الحديث هم الفقهاء باطل أخوتي الكرام، لا يصح. شنو السبب؟ اعطيني اياه الصح. هاي 10 أقوال في مسألة، فكيف في بقية المسائل؟ تعرفون كم مسألة شرعية احنا فقهية عندنا؟ مئات الألوف من المسائل. كل مسألة وقيل. الخمس اللي هو من أوضح المسائل اللي يعملون بها 5 آراء و6 آراء بها، وأنا شارحة سابقا. فالقول ارجعوا إلى رواة الأحاديث يعني إلى الناس الذين رووا أحاديثنا، وراوي الحديث هو الذي نقل الحديث. يعني ارجعوا مختصر مفيد إلى أحاديثنا، يعني ارجعوا إلى الكافي والاستبصار ومن لا يحضر الفقيه والكتب 8 وبحار الأنوار. هذا معناه ارجعوا. فلو كلنا اتفقنا على هذا ونزعنا علم الأصول والرجال ورميناها في المرافق أجلكم الله، الشيعة يكونون كالشمس الساطعة، يكونون جبلا. الشيعة تكون مثل الجبل عقائديا أنا أتحدث. فهاي أخوتي، وأنتم روحوا اسألوا فقهاءكم، قولوا الأصول الاجتهاد والتقليد ليش بس بالرسائل العملية موجودة في الفقه، في الكتب الفقهية المطولة الشرائع واللمعة وغيرها ما موجودة؟ لأنها من المسائل الأصولية المحضة مختلقة كلها أخوتي الكرام. فأنا من حقي أسأل، أقلد السستاني؟ لا، الصدر أعلم، الشيرازي أفضل، اليعقوبي متمرجع، الخوئي أبو الكل. زين شو أسوي يا معصوم؟ ياهو الصح. مع كل الاحترام والتقدير لشخوص من ذكرتهم ولمقلديهم ولأناسهم، لكن أنا هذا رأيي. أنت ما تقدر تجبرني أن أكتم رأيي، وأنت عندك رأيك واحترمه وغيره عنده رأيه واحترمه. لكن الشجاع اللي يعبي بالسكلة رقي يطرح نظريته وخلص. انتبهوا أخوتي الكرام، أكرر لا أقبل الإساءة. ألغي التعليقات كلها، واللي يريد يشتمني مرة واحدة مو 20 مرة، حتى أنه يريد يعرف نفسه يعني
النكرة تتشبث بحبال المعرفة، لا، مرة من حق أهلا وسهلا. أخوتي الكرام، أحببت أن أقف معكم هذا الموقف. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.